Yo، واش المرض مرضيات معكم الراضي، فيديو جديد. عرفت راسي ما علمتكمش، ما قلت لكم بلي غنحط فيديو. اغلبيتكم غادي تشوف هذا ال minuteur هذا وغادي يدخل الفيديو، غادي يقول اشنو plan. في هذا الفيديو هذا جيت غير نهضر معكم، فهمتي، ولا نعلمكم. كلكم كنتوا عارفين بانه واحد المدة قلت لكم بلي غنبقى ندير ال contenu ديال القصص. لحت لكم جوج تاع القصص اولا قصة والتقديم ديالها اللي كانت الرياض المسكون. هذه هي القصة الكاملة اللي كنت حطيت لكم، والقصه الاخرى اللي كنت حطيت لكم غير التقديم ديالها كانت تحت عنوان بوابه الجحيم. تقريبا كان اكثر فيديو ضرب لي ال views في ذاك الشهر، خصوصا انه ما بقيتش كن poster لكم، واغلبيه تاعكم كان كيسولني عليها، خصوصا كنت كنلوح كل مرة des trailers عليها في انستغرام ديالي اللي بالمناسبة هو هذا. انا فين كنلوح اي حاجة عليا فراه كنغبر في يوتيوب، ولكن في انستغرام ديما كنكون تماك. بالمناسبة باش تدخلوا ليه، داكشي اللي جبت لكم. اللي بغيت نقول لكم هو قصة ديال بوابه الجحيم كملات، حاليا غتسجل، غتمونطا وغتحط لكم في هذا الشهر هذا. كل مرة كنت كنسولكم كنقول لكم تبغيتوها تبغيتوها، ولكن ما كنتش كنحطها. السبب هو كان بزاف ديال اللعيبات كان خاصني نحيدهم. راكم عارفين فاش كدوي شي حاجة ديال الجنون او شي حاجة ديال السحر وكذا، كطيح في بعض الحوايج اللي ما خاص تكتبهم او ما خاص تهضر عليهم بزاف ديال الاعتبارات. هادو هما اكثر المعيقات اللي كانوا ليا، حيت هادشي كيتفرج فيه مالين الدار، كنتفرج فيه بلا ما كيعرفني، فهمتي. واخا داكشي كيبقى قصة mais كياخذوا بواحد الطريقة جدية اللي اضطريت انه نحيد تقريبا نص ديال القصة كامل مشى ليا، تبدلوا الاحداث ديال القصة كاملين. واخا هكاك بقيت شاد على الهدف ديالي هو انه القصة خاص تحط. هادشي بغيت نقول لكم هو القصة اخيرا غادي تلح لكم. بغيت max commentaire، max ديال les likes باش نعرفوا واش مهتمين او لا لا. وهادشي كان كنتي اول مرة كتفرج فيا، خلي معاك ديك like، subscribe، وتسناو الجديد. فراه معكم راضي، تهلاو. وما حد قلت لكم هاد المرة تحط، هي غادي تحط وما فيهاش شك.